سورة البقرة مدنية وآياتها 86 و200 ولا 87 و200 يعني كمو في اللدو تنشغلو آيني توني ولا كمو في اللدو تنشغلو آيني نيري يعني سورة البقرة نكينا يعني كمو في اللدو تنشغلو آيني توني ولا كمو في اللدو تنشغلو آيني نيري يعني وهي أول سورة نزلت في المدينة سورة فنا بين ينقى مدينة كسورة فنا ينقى الله فارن كما مدينة يا كسورة فيها 1000 أمر وجوني نيامر انديانو خونا سورة البقرة وجوني نيامر انديانو خونا و1000 نهي وجوني كبان ديانو خونا و1000 حكم وجوني كيتيانو خونا و1000 خبر وجوني خباريا أنا خونا سورة البقرة وجوني نيامر انديانو خونا وجوني كبان ديانو خونا وجوني كيتيانو خونا وجوني خباريا خونا عبد الله بن عمر بن الخطاب هذا سينو سجيانا هذا كشورا بني خرام سينو سجي هذا كشورا بني كما خرام سينو سجي نا خرا نا تانغا نا كيتونتو نا سريانينتو ميسو سيندي كي مخونا سينو سجي سورة البقرة بني خرام نا كان او كون غاتي وانا خرا كرما وندا كرما نتل اسبانيا نتل غامبي نتل نابور مورغا تو اكو غيري فوفا نخنا فونا نتل أليس كذلك؟ بلى نعم سورة البقرة آيني كمو في التنشغلو آيني تومي ولا كمو في التنشغلو آيني ناري كلمة نبيني غانو غانا وجونو تومي كمو في التنبيلو كلمة باني وجونو تومي كمو في التنبيلو كلمة باني أعرف مجمع يعني تنبيلو وجونو كرجي أدو كمو كرجي حرفي تمثيل الوجود كرجي أدو كمو كرجي حركة شرط البقرة أعرف من المكانة تمثيل الوجود كرجي أدو كمو كرجي حركة أكل من يجمع وجود تومي كمو في التمثيل دو باني أعين يجمع كمو في التمثيل دو تومو ولا كمو في التمثيل دو نيرو نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله أعلم الله نتوانا تيجي شوراني مفسرنا نادي تيجي شوراني من الحروف المقطعة أنا قل حرف كتنتو بي إذا تنتلدو شورو كدي من تنتلدو شورو كدي حروف المقطعة حرف إيجاتين جنة حرف تنتلدو نعطوا إن حروف المقطعة إن تنتلدو شورو كدي يمنا قرآن نقول تنجي كنا مانكه شورا باني كندر نص حكيم له سر قاطع حرف تنتلدو نعطوا حروف المقطعة نشوف المكانية منها الرباعية نغتو غانكين ألف لام ميم صاد نغتو أدو ألف لام ميم را نغتو يعني كربو غانكين قايين نخماسيان قايين خماسيان نكان ها ميم عين سين قاف كا يا عين صاد يعني خماسية ثلاثيان نغي ألف لام ميم كشورا يمين بايكين يدوان ثلاثية ألف لام ميم ألف لام را كني ثلاثية ما كنا في ثنائية نغي تا ها يا سي كوني ثنائية يعني أحد نغي الأحد كم نون قاف صاد كن أحدنيا ما كنا في نعم كن أحدنيا نعم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب بمعنى هذا الكتاب لا ريب أنه من رب العالمين كتابه كده الله فارنغا خرنغا حكم يا
sikka sunte yi nanti ke kitabe kundu agiri tege foni kamanya no kwa fihi hudan kande ngano kunna lil muttaqin allan kannano danga yere mo ana kanyani yere ko la jalika alkitabu la rayba فيه هدى للمتقين ولا نتجالك الكتاب لا ريب فيه الناس يقولون كم رأنتي هدى للمتقين معانقة مجادلة معانقة مريتو يعني فيه لا ريب فيه لا ريب فيه الناس يقولون كم رأنتي هدى للمتقين ولا نتي لا ريب فيه لا ريب أن سجنه كانت هدى للمتقين يعني معانقة ذلك الكتاب بمنهج الكتاب لا ريب فيه شك شنت كتابيا كتابك بالله فرنغ أخرنا شرون كما يا شك شنتي أنه من رب العالمين ننتظر تجفوني كما يبان هدى كتاب كندان دانا نياي للمتقين الله كندانو دانا واي الله كندانو نا اي لي نختياني كندانو كو اي فنان باجي ما كان يافه لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب من هم المتقون من هم الذين يؤمنون بالغيب كوبني غاتوني كي فو مني غانشنا فو مغونتي غما ورفنا الله غيب الله غيب يكون الله وري مؤمن يتومدي تي الله يمتومدي تالا اسكي الله وري ها ما الله وري يعني كلم بالله وندي نانتي وغنا كرا او وندينا غايب نما غايب نيافي اريا وغدا وري فينا با وما وري مي مؤمن يتومدي تي يمتومدي تي يعني الجنة أديني ما غايب نما غايب في ودا وري ما وري فينا مؤمن يوتومدي ممتومدي تي جهنم ديان نان خاتي غايب نما غايب في ودا وري فينا دونك المتقين هم الذين يؤمنون بالغيب كان متقون يعني يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مؤمنين يوم بين غادي إذا سلم تجين دين كيمو هنا نسلم تناورياني نسلم دوما ديكوا نندوم نسلم كما وتنتان كمانا فوفنتان كمانا من يمكن أن يكون غربا مغربيا يعني مؤمنين نكوا نسلم دوما na sigindi na kini ya katinga na sujudi yuntimandi timogo na wulkongun timandi timogo na kharangen timandi timogo ma tumanina kika fini kenku yana kwani Allah kanano alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wa yunfiquna mimma razaqnahum inna fandi ni dilli fumbe o gadi ya shekhi o gadi arjaka kedi na fandi bakay inna fandi bakay manne annan koren nafaka Allah ga darje be kina an koren nafaka teya maka kitran kutaku maka kutu ngana ku keni sada jakkan ngaye ngayan kana ko kende ke nan nafaka ndi an koren ngada wutu e dina jakkan baga nabre ngada khaw makina na'am wa mimma razaqnahum yunfiqun na'am والذين يؤمنون بما كان آية من دي في اللندي نعم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون والذين المتقون هم الذين يؤمنون بما أنزل إليك المتقون هم الذين يؤمنون بما أنزل إليك يمو يعني الله كان نكوب نقطعوني كفوندي أنك كتانك مؤامرة عن القرآن الكريم يوتوني نتو نانتجران كنا بابان وما يتوني كفون كاي كدي
أنزل كما من قبلك الينكانيا من التوراة والإنجيل والزبور يتوني تكوشوا ننتوجي كوشوني من الكتب السماوية كوشوني كتاب غير كمونيا إن ينكاكتا النبي من ما كان يفعل donc muni nga tongondi ti kusiya itongondi ti qur'an itongondi ti kitabu be ni ga yanka qur'an riyankaniya min at-taurati wal injil wal zabur wa bil akhirati hum yuqinuna wa hum ikunga yuqinuna yutongondi ga bil akhirati killah rafurun yanka yutongondi ti yankaya yani bil basi wal qiyamati wal jannati wan nari wal hisabi والميزان يتمنى تكوشوا يعني كواني المتقون من منيكي أي من مني شكرني نعم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك عندكم أنكم تسردون كونوا وردي على هدى من ربهم kuwani kande killen kamaya kande kille kibaga gari Allah bangya gani al-islam at-tauhid al-iman ulaika la huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun kuwani takdir kitanunga mu'minin kibarenga mu'minin makan kutonga khente ya sasa wafadari kafir min kama makan kutonga mu'minin makan kutonga ayni manene nakato kafir min makan kutonga ayni filite وفاير مكاسمين خلنا أدنج مؤمنين خلنا نعم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون نعم إن الذين كفروا شربني كفروا مرمني nantanga tongun chutur nanga mugundini tanga garen bangandi kiani kufru kafra umreni kia yani مثل غيث عذب الكفار نباته يرى الكفار أولا الشخانة نتوني يرى الكفار شخانة نماني أنا كمينيا جادنا أنا شغولي لي أنا شتري ما كنا donc kafir qawlinya nantanga tungun cuturni nantanga gare mbangandi channel kufu na tungun cutur yani innal ladina kafaru shuraben ga kafra uti allah nan kafra uti allah kitabe alquran alkarim nan kafra uti allah fare muhammad sallallahu alaihi wasallama sawa'un alaihim ay nabi nimbe kafir ni buwa shumba ni na yimene anzarta mandi gongo ba am lam tunjiru mammi gongo la yuminuna kente ciki ga tumundi kafirin kenke ando gonga amma gongo kente ciki ga tumundi kafra kun takandin tonno maka takandu natiya anwa'ul kufri arba'atu kufri inkar ka kufri abu jahl ada tumun nakariya abara tumun kongo abara tunguni ki tungunga anta tungun mulla kufru inkar abu jahl ka kufri abi jahl wa kufru juhud nan kuhe baka tungunga aku lengan da pe na tikeni tungunga me nan kuhe baka nan nakari nan bare ka kufru fir'aun allati fir'aun watina wajahadu biha wa istayqanatiha أنفسهم وجهدوا بها يعني موسى لو كوافيني بيني غير كتفراون يا إدينا كريا خا يمكن يكون دنكنا كنت نتي ننتي موسى لو كبني غير هذا مرنا رانتي دعنا يبين الله أنا قوا كن كفر ككفر فرعون هذا كفر إنات خلان قطعهم كافرهم خلان قطعهم أني ميتو كي تمونيان غارس تمونيان Allah kendo ko wanti tungunya ni ambara do linda kenna kina fale yani kufru abu talibi kasrahu abu talibi metu pay nanti ila neke amana ikhone kire neke kundude aga ni muhammadu aga fofu ko ngasuto akille ki khani tungun khana ada ko tira khenanti muhammadu tungunya kam
أشغل تيان نانتي وامون تونيا كما خبر أقول لين تبرني كان كفر عناد خلان قطاعون كافراغو نغتني من كفر النفاق منافقون كافراغو ككفر عبد الله بن أبي بن سلول كفر النفاق عبد الله بن أبي بن سلول أوتني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أو سلني أو هيجني أو شومني أو جكم بغنيني قا أنا كقول له دبر لخفات هربان أنت سند من الله كني النفاق كفر أو تغني نغتيا كفر إنكار كفر جهود كفر إناد كفر النفاق نعم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون آية بان ينفع داني آية نسلوك كافر نقلم سنبان سلوك يقول قلم مغبو كافر نقلم مغبو مؤمن نقلم مغبو كوني قلم غبني منافقني آية نتميلو سيكو ولا آية نتميلو سلو نعم ويني نعم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله الله بيخن دي نافل كن بيخن نارقين الله بيخن دي على قلوبهم يشندم من كما يعني الله دي شندم كو بيخي أكوا وعلى سمعهم الله دي ترونكا بيخيا دي ترونكا سوكيا الله دي شندم من بيخي أنا تون كلين كويا أنا كندين كلين كويا إيران تفهموني إيران تروني شندم من نخونا با الله دي شندم من بيخيا وعلى سمعهم الله دي ترونكا سوكيا أنا تون دي أمين كوني دعنا أنا كندين دي أمين كوني دعنا إيران تمكوا با هو ترونكو بيخين توني سوكين توني وعلى أبصارهم غشاوة هذا خفار يا رجال كم غشاوة خفار يا فاي خفار غشاوة خفار يعني يا أخي فاي يعني شلنا يا نعنا خفار كم تا أنت فوالا سندمين فاي فنوكنا أجا مشوتي شو أنا فوالا ترون ما مشوتي شو أنا فمكوا كأنا ده ترون ده سندمين كلنا خطأ هذا يا أخي كلنا غشاوة خفار bawo yaxe ana sella nya angara fonku fakka ma bare tan ta fu wala ka sondo min pay ma fonno ko nya ma giji men no ko ni an fu wala aga ma beexi shu an fu wala pero ka fay ki aga ma shutti shu an fu mu ko ya allah ti khatama allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa ma wa ghishawatun ala absarihim ma kenya te نعم ولهم عذاب الخمان كوتا ينغان قاتي ني دانا عظيم ينغان قاتي كي بقورنغني ايا غني جهنم ينغان قاتي نعم مؤمنين اي نغتي كافرني اي نفلي منافقني اي نتمدو شكو ولا اي نتمدو نغتو نعم كفارني منافقين خبارين كيتا كنغا بيني كوي نعم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين آية باني ما كنا ومن يمي يقول من الناس جل شرم معنى يمي يقول شرم نقونا يقول كن يمي آمنا بالله وتمولي تلايا وباليوم الآخر وتمشي قوت على جرينا أجن المنافقين كعبد الله بن أبي بن سلول منافقين كل شيء آمنا بالله وباليوم الآخر الله دي غاراندي الله دي ديمانتيو الله دا رب نيو أتيا وما هم بمؤمنين مؤمنين فتقول يداري مؤمنين فكيا وما هم بمؤمنين نعم يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون كم منافقين كندو في الذين فاجئ ما آية في الذين فاجئ نعم
ومنافقين كندو يخادعون الله يلا جنبنا والذين آمنوا يمؤمنون من جنبنا كوبني كتونغ دي تالاي نانتونغ تي الله كتابه نانكون تونغ تي الله فاري يوكل غن اي جنبنا الله تي وما يخدعون الا انفسهم وما خلقتنا وما يخادعون الا انفسهم وما يشكرون indo cheresu jamana ni me bana jamana khinto to waw into to nanti ni mi jamana o kembre munafiqa o qatqan intenu magamane fillo اعتقادي وعملي اعتقادي فمبت فنتنغان چوندو منو كنيا برين اما عملي كشو منا قا عملي ينفسو اعتقادي عملي نكنا آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا أؤتمن خان نغتان بأتي وإذا خاصم فجر كياني عملي أما اعتقادي كن شندو من قلنا كن يمرسوا منافقة هو غير شندو من نو أما عملي كني الله فرندا عملي ولا تقوم أنشان كم هذا ما أنا كنت أقوم أنشان لقد تجيبان نبغى كذا سرعة أخان منافقين هذا إذا حدث كذا أنجا أنا شرو مثلا مدينة أنا قارون يكون أنا شرو نشوف نيتا منافقين أنا وإذا وعد أخلفا أبن الله يدوم تانا من أنتي كده برني خفونا ما أنت ده برني أنا فوق خليفة أنا نادرا يدين كلنا يفكر أقول كم أساسا يو خلا شو مدين أساسا وإذا أوتمنا خانا أنا ندون كنا وأنا فوقني أنا جنبا نقطعني وإذا خاتما فجرا أنا أجد أنا تقول أنك تبري فني هي أني ما لمن تيجي ما لا تجي نراكم كرجان شيء تنان شبران تناراكم كان وإذا خاتما فجرا أنا نقولي كوجا ترشوا منافق إن هذا شو بنا كده سريبيا منافق خالص باني بنا كده منافق يعني منافق أنت كان يمكن يكون فيها اعتقادي وعملي في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون كلمة من دي شكاً في قلوبهم مرض وكان يعني منافق هو كان يعني شنو منه شك والرياء والنفاق شكا دو كوينتاخو نافقا وكان يعني شنو منه نعم فزادهم الله مرضا الله يجيدي واتيا يعني رجسا إلى رجسهم الله يجيدي مخي كفي مخي فنانا الله يجيدي شوبة كفي شوبة فنانا الله يجيدي شكا إلى شكهم الله يجيدي نفاقا إلى نفاقهم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم yang ngangkat ini nang alfiya man kota muman dana gani ki ngangkat ya aga ni jamna bayille bima kanu yaksibun bisababi ma kanu yaksibun igani duna gani garen ko na garen ko nanti kapalle mangallaya yakke ngallama remme ngallama idi gare ko mi ma gare ko aw kharanga yaksibuna aw kharanga yukazzibuna ta'diyatu na nabi min garandi na khifaru garandi na muminin garandi wala yakzibun na garanti fallaya nanti yakin Allah ma remme Allah ma kapalle man Allah ma bima kanu yakzibun wala hum azabun alim bisababi ma kanu yakzibun aw bisababi ma kanu yukazzibun al-anbiya wal rusula wal mu'minina was salihin yukazzibunahum ni garandi ko na وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون أي من نجينك نعم وإذا قيل لهم هات المنافقين كلنا لا تفسدوا في الأرض كما قبلون دين ينخنا
بالمعصية والكفر والنفاق والشرك كما أقول لي نحن ما تيجي الله كتير أنا يمرون دنيا كفره أنا يمرون دنيا منافقه أنا يمرون دنيا مشركه أنا يمرون دنيا أنا تيجي لا تفسدوا في الأرض كما أقول لي نحن بالمعصية تي الله كتير والكفر دو كفره والنفاق دو منافقه والشرك دو مشركه نتوجي كوني فساد بالأرض المعصية الكفر النفاق الشرك فساد في الأرض لا تفسدوا في الأرض أنا كيكون إذا قالوا إناتي إنما نحن مسلمون كبدي بولون دينامي أو كوني سيرون دينامي نيا أسي سيرون دينامي نيا سيرون دينامي فتيا كوني نينا نيمبرون ديا ناتوجي مانلي نيني سيرون ديني طاعة الله وعبادته كان ينشر لنا أما معصية الله والكفر به كان فساد في الأرض نعم قالوا إنما نحن مصلحون نعم ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون ألا نمتمني وتي ألا أمان من القرآن نحن تنكرجدو فيلو على تنكرجدو فيلو نعم على نامتوني إنهم هم المفسدون عندكم منافقين وريان بنون دندان ونين نخونو ولكن قال لا يشعرون إن تتوى لا يشعرون ولكن لا يشعرون يعني الشعور لا يشعرون إن تتوى لا يعلمون إن تتوى لا يعرفون إن تتوى ما كان يحصل الشعور تواخون يعني نتواخو بيجي يعني هذا مرة نفيت أنا فاجئ يعني الشعور أما الإرفان كنا ياخن يعني والله أنت أيوبا فاجئ تقول يعني الإرفان معرفة الإرفان أما العلم كنا في القلب كم شلون ما كان لنا يقوى الشعور يكون باللمس كان الشعور لا يشعرون نعم أما لا يعلمون ويلي كما كانوا لا يعلمون كن على علم التواخو شلون ما كان لنا كما العلم نور في القلب نعم ما كان فيه نعم فإن الإيمان نور الله ونور الله لا يؤتى لعاصي تواخونا الله نورنا الله كي نوركني الله كتانا الله كي نوركني الله كتانا نعم الشعور يعني للجسد لللمس من دي كنا الشعور لا يشعرون أما الإرفان للعين يا أخي فأيوة فايتاوني يعني كان الإرفان أخوري نتواقنا ما كنا العلم أخوري ما نتواقنا يا أخي أنت معنا دي العلم كني شلون ما قلنا كني الله بنور بيرنا شلون ما نعم هم لا يشعرون نعم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قيل لهم أنا كمنافقين كودانا آمنوا كتموندي كما آمن الناس كم شرون تقولون ما هذا نفارين شايبين كتموندي كوي فارين شايبين كتموندي مغبى يعني كالصحابة كوي شايبين كتموندي مغبى قالوا نتي أنؤمن كما آمن الشفهاء شايبين خوي محمد الكفال مخوي وأنا كتموندي خوي كتموندي مغبى يقالوا فارين شايبين كخوي يعني ها الله دي جابيو التي على نامتوني إنهم هم الشفهاء يكون يعني خوي منافقين يكون خوي فارن شايبين يكون خويا ولكن لا يعلمون خير تتوى لا يعلمون العلم في القلب والإرفان بالعين والشعور باللمس بالجسد نعم ولكن لا يعلمون نعم نعم تموني يعني نعم
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون وإذا لقوا الذين آمنوا منافقون مؤمنين نغمو كلنا قالوا ناتي مؤمنين آمنا وخاتون دي خوي خمو غاني ولا خاني باني مني انتو دا خافيت لا شالي مشي بانيا انتو دا خافيت لا جادو دونيا انتو دا خافيت لا هيجي دونيا انتو دا خافيت جاكام باني دونيا انتو دا خافيت شومي دونيا كندري آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وخاتون دي انا خلطوا دي مغبي من وإذا خلوا إلى الشياطين amana idi manko ngana yangara idi manko ngana khidi ila urani wayja khalaw ma shayatin ila shayatin bimana ma shayatin idi manko ku gana shayatin yimmanko buru shaytan ni ya idi yimmanko buru ku gana khidi idi gana fashe idi gana yangara qalu inna ma'akum net kato kunte kafina ko kunya ko da khani bani men إنما نحن مستهزئون كذا كنت شوي من كويا وشوي ليامن وشوي ليا وطول دارون كيا وشانغنا كيا أجن فارن شايبني مؤمنين وشوي ليامن وطول دارون كيا مني وشانغنا كيا مني كنا في أقول إنما معكم أقول كم نحكم يا إيمان نانتي الشيطان شياطين الشيطان كل بعيد من الخير قريب من الشر يفسد ولا يصلح من إنس وجان هذا هو الشيطان شيطان أورياني لا تقوى الشيطان أورياني كل بعيد من الخير شريشو أنه خير من غلات من أنتوني شيطان كل بعيد من الخير قريب إلى الشر عنده بنيان ياتين جنين شيطاني أنا يفسد ولا يصلح أمبرون دين بانان كنت تسيرون دين أنت شيطان من إنس وجان أنا هذا مرة من يعنى جنة نيابا شرب كل من كيا ينتقون يعني شيطان شياطين الإنس والجن نعم ويدخلوا إلى الشياطين قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون نعم الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون الله يستهزئ بهم ما لا خد تولين تاغوتيا ما لا غدي توغا يتولين تاغوتيا الله كنت تولين تاغوتي كوميده نانا نتولين تاغوتي الله نان تولين تاغوتي مؤمنين الله ين تولين تاغو نتو نانتو الله اني تولين تاغو نتو ني منا كفاشلاتي يعني ido mumini ngana menyi kafashilati ya munafiqini bai khani shallinya makenya Allah na noron kini mumini ana noron kini munafiqini ishunaro kafashilati no igana kinye kafashilati na ganenga me munafiqini noron nakara mumini kundi noron na dangi inati mumini na unzuruna naqtabishu min nurikum aywa kila rjiu waraakum faltamishu mumini nati kunto onoron kina ka noro la gandini gillay khayle ka fala kan noro tanam fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu wajahiru min qibalihi al-ajab ali alla naktaga khore katu mumini lo munafiqin nakanga mumini bangi nema ngononga munafiqin bangi yanga kateba alla di itolinta huntuja mami tolinta huntuja Allah jinde tolinta hono tiidi ani tuga ni tolinta hono Allah yastaji bihim yani Allah ni tuga ni tolinta hono ya naam wa yamujjuhum Allah yujidini fi tughyanihim ifasakhe yendo yadanta hono ko ndi sankunta hono ko nga ya'mahuna igera tongani ya'mahuna yataraddaduna yatahayyaruna gera no naam أولئك الذين اشتروا
الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. الله يستهزئ بهم كن سبلنا نعم أولئك الذين عندكم منافقين وردي عندكم مقام كتب بردون كوني وردي اشتروا الدلالة بالهدى كواندا سانكون تاغل لغنا كواندا كاندي لغنا فراق سانكون تاغل اشتروا الدلالة بالهدى بينغا كيدي بينغا كيدي كينيا نيما إذا بقولنا بينغا تكيدي كيمو كاني بينغا تكيدي الدلالة بيننا كانا الهدى donc huda ya huda kande kenya ni ma ili kan bawdu ma ida manawtu ad-dalala ulaika alladhi istaraw dalalata bil huda ida kande laga na farahu sankunta ko ida sankunta ko bawdu ma ida kande laga ida kemutu ida kasra ko farahu limanan ka ko na kenya fe ida kande farahu sankunta ko يعني إذا كان ده ما إذا كان بقول ما قد يسمعون تاخمون اشتروا جلالة بالهدى نعم فما ربحت تجارتهم يجي جابون ده خامس تنو كده كي جابون ده يجي ناسان كون تاخمون تنا كان ده بقول ما إيش كده تنو كده تنو كده يبرديو فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين دران كمنو هذا ما كان ده نقول شكرا إن الأهد كان مسؤولا نعم فما ربحت تجارتهم يقاكن جابون لما أما تنوكي دي جابون لما كي وما كانوا مهتدين يقاكن من يسرق كندان تويكي أنا من يسرق كندان تيانيا ماني سنكوكي الله غنى الله سنكوكي الله غنى الله نعم صدق الله العظيم.